السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم كيف ما شفتوا العنوان، حوايج ديال SHEIN ديال الخريف. الخريف دخل وخاصنا ليه حوايجو، وهذه البداية مع هذه البيجامه هذه rose انيقه جميله. ايوا اجيو معايا دابا نحلو الميكات اللي جاوني. ها هما، نبداو بالكبيره. سلام على البرد، يا سلام على البرد داخل، وشكون اللي ما كيحملش البرد؟ OK، هادي سروال وتريكوها، يلا نجربوهم. لا هادشي انيق زوينة. واخا انا ما كان هاد القطن هذا ما كيعجبنيش، لحقيتاش كنقول كيتكني، ولكن هذا ما كيتكش. المهم راكم فهمتوني، مريح. اختاريت معاه صباط ديال ال talon pointu كيف ما في التصويره هنايا دايرين، وسويك هكا خفيفة، صراحة غزاله. نعطيه 10 من 10. واجي دابا نحلو القطعة الثانية. سروال وتريكو، نشوفوها كي غادي تجي. هاد اللبسه هادي زوينة وما زويناش، نشوف راسي في المراية ونقول لكم جميلة زوينة غزاله. جات درت معها هاد التصوير ديال البيضة، ودرت معها هاد الصويك هذا كيف ما دايرين هما تا هما هنايا صبر ديال البيضة، جات معاها. بالنسبة للثوب واخا كيبان لكم هكا خفيف، ولكن داير بحال شي ميكا سخون، يعني تريكو تحت منها نصكم ولا شي حاجة، جاكيطه غتنفع الخريف مزيانه، تنفع الخريف. الخريف ما خاصوش جاكيطه، تريكو تحت منها نصكم ولا هكا وصافي. غير هي غادي نعطيها 5 من 10، بارك عليها. ما كيصحابليش كيجي معايا ال marron، جا معايا ال marron. كي جاكم نتوما، جا معايا ولا ما جاش معايا؟ يلا دابا نشوفوا القطعة الثالثة. بيو SHEIN يا SHEIN واش دايرة فينا هاد القطعة الثالثة؟ حتى هي تكون سخونة. كي غتجي احنا غنشوفوها في التقياس. نمشي للمرايه ونرجع لكم. ال marron وال beige كيمشيو مع بعضياتهم. نشوفوها كي جات. كنا جميع الكرسي مزيان وجيني. ها هي، شوفوا انا بعدا راسي في المراية، صراحة زوينة. Yes cute nice، سخيخنه، اللون ديالها تا هو زوين، انيقه سخونة. عرفتي شحال هادي ما لبست هاد الكولات بحال هكا، شحال هادي ما لبستهم، شحال هادي بيني وبينهم تا هما كيجيو زوينين، كيجيو انيقين هاد الكولات. واجي ليا دابا الخضيضر، اللون الاخضر. شنو هو الميكرو؟ ها هو. ما عرفتش كيفاش نعلقو، درت ليه هكاك. مهم ها الخضر هذا، شوفوا كي غادي يجي هو وسروالو. فيه هاد الفتيحه هنايا بحال هكا. وجبت ليهم هادو ماشي مشائين، جبتهم ليهم باش نجربهم معاهم. حتى هو ماشي ستيديو كيف ما قلت لكم، الواحد غير يجرب ماشي مشكل، حيت هما حاطينها في التصويره بحال هكاك، قلت علاش لا تا انا نجربهم بيها. الله شحال مريحه، مريحه مريحه بزاف. وجاو معاهم كيف ما دايرين هنايا في التصويره، قلت انا نجيب بحالهم ونديرها بحالهم، جات غزاله. فديك الافتتيحه تما في تيتيل زوينة، خفيفة وزويونه، فنه فنه فنه. المهم ملي لبست مع هادو، انا الصراحة ماشي style ي هذا وما نظنش غنلبسها مع هذا. الا لبستها نقدر نلبسها مع سبرديله بيضاء. ننصح بيها 100% للسفر. شي واحد مسافر باغي يسافر شي راس ديال الراحه، الراحة مريحه بزاف. يعني هذه انا كندي معايا بيجامه الا كنت لابسه جين ولا كنت لابسه شي حاجه، هذه ما تحتاج. غزاله، ليديدات تا هما فيهم مفتيحات، عجباتني، نعطيها 10 من 10. كاينين الالوان بزاف وراسي قال لي جيبي الخضر، حيت الخضر قليل فاش كنلقاوه زوين مع شي حاجه، شي لبسه تكون خضراء قليله، فتوفقت في هذا الخضر هذا وبهاد اللبسه هذه. كي جاتكم نتوما؟ زوينة ولا خايبه؟ نبقى عليكم غير كي جاتكم. عرفتي مع قلت لكم انا ما غاديش نلبس معاها هادو، ما نظنش غادي نلبس معاها بحيث ما كنرتاحش فيهم بزاف. تفكرت بلا عندي سبرديله خضراء، ماشي خضراء، بيضه، تقدر تجي معاها، غنجربها. جات معاها هذاك شوية هكا خضيضه خارج من السبرديله ليها، جات معاها. ونجيو دابا اللبسه رقم، ما بقيتش حاسبه، نشوفوا اللبسه الجاية كي دايرة. لون اخر تقريبا، ما عاود حتى شي لون. حاولت ندير داكشي مختلف، الوان وكل شيء. هذا سروال وهذا تريكو. ما عرفتش، حتى هي تقريبا kind of شي واحد الا بغى يسافر ولا شي حاجة بحال هكا، مع سبرديله بيضاء جات زوينه. زويونه، هي زويونه مريحه، غير هي ماشي انيقه، مريحه simple عاديه، ماشي شي حاجه انها تاوردرا. كي جاتكم؟ انا ما عجبتنيش، نعطيها وكتك توبها كيتك شوية، ولكن مزيانه مزيانه مزيانه. غادي نختموها بهاد البيجامه الغزالة اللي من شي ان. صراحة شي ان كتعطينا بيجامات زوينين. اللون الاول كيف ما شفتوا rose فاقع، هذه شوية باردة حتى هي زوينه. هانتوما شوفوها من البعيد، غزاله. وشكرا على تتبعكم، وشكرا على دعمكم، وشكرا على لايكات، les comments، داكشي كله كنشوفو كاملين، كاع ال comment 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 كنشوفو. شكرا لكم بزاف، وان شاء الله نشوفكم فيديو جديد. كنبغيكم بزاف، عليكم كاملين.